يا ده امسكوا يا علي، مش عارفين يمسكوه. برجليك يا تحط رجليك قدام. ايوه جاز صدمه يا علي، صدمه رجليك يا حماص. ما مش عايز. ايوه ايوه كده كده ايوه كده ايوه هو ده مصطفى. ايوه كده ايوه كده بص يا راجل بص يا راجل هيبوظ. خد يا عالي مش هيبوظ.